وهي الخمسة وشعرها وانواحة على صخر تبكي دموعها بدادة. ضيافة بلدية الخمس كما نشكرها على هذا الاستقبال وهذه الأمسية الثقافية الجميلة. مدينة التراث والثقافة، المدينة التي ملمة كما قال زميلي السابق. أخرى بين أهلكم وأحبابكم الخمسة الحبيبة، خمسة السلام. نشكركم على إحياء هذه الأمسيات الثقافية. نعم، مدينة الخمس هي مدينة الثقافة. طبعا هذه اللي درناها احنا مائدة افطار نديروا فيها كل عام، بس المرة هذه كانت مميزة. ضفنا لها أمسية شعرية. طبعا الأمسية الشعرية هذه تأخذ عدة فقرات، منها تكريم ومنها مألوف وموشحات ومنها شعر شعبي، والحمد لله يعني الهدف متاعها كان انها تلم النفوس وتلم الناس لبعضها، وان شاء الله كل عام وانتم بخير يا رب العالمين. يكفي كفا كفا كفاني كافي شفاني مشفيني شفاكم شافي، احنا بكيفكم متكيفين مكافين حنا حنين وزايدين حنيني.